السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا كده يا رجاله، يعني مراجعه كده. المفروض ان دي ما كانت صنفره، ممكن اي حد يستخدمها في اي حاجه تاني. دي صنفره الورده، دي صنفره سكوتش، بتبدا ان هي تشتغل لو في انت رشش عربيه او كلام من ده، وفي دست او رذاذ بتاخد على قده كده، بتشتغل بالهواء. وطبعا المدار بتاعها يعني يعتبر صغير جدا اهيت. وهنا ده لوك كده، بترفع عليه كده وتشغلها كده اهي. يعني اللي حابب ياخد عنها فكرة او حاجة. المدار بتاعها 1.5 ملي تقريبا، يعني اهو 1.5 ملي mm ديت، اللي هو الاوربيتال بتاعها، عاملة زي اصغر من بتاعة التلميع، المكنة بتاعة التلميع اللي هي الكبيرة.